هذا جايبه اليوم؟ ها؟ اي شنو كان خليه بصينيه شي؟ ها؟ جايب لك عشاء يمه، يمه جايب لك عشاء زوين، شوفوا شلون هذا عشاك. ها شنو هذا؟ صلمون بربع وكباب و15. كان شنو؟ ولك هذا العشاء مريض امك جايب لي. خايب المرة كاتلها الجوع انت شنو؟ يما بعد يسأل. وكلها انت، وكلها انت، وكلها. هاي ها شو اكلها؟ وكلها وكلها. يما شنو شو هو؟ لا يما انا اجيب لي، اسمعني. اطلع برا. قوم اطلع برا قوم. خايب تخل تاكل مرة والعباس ما متعشي. انت نايمة وقاعدة. هسه انت جايب لك عشاء ربع كيلو كباب بالع اها. لذة الكباب بالخبزه منتهي مع الكباب. ايوه اما الكباب طيب انا ليه؟ هذا فيتامين الي شايفه فيتامين. هي عوف الشيء شكل على الاقل كذا. اكل اكلها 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 يلا كلها كلها. حد يحب السوق. ده كلها يلا كلها. بس يجلس البيت. ماع. انا شوفي ما يفهم تربيتك الا من بالمستشفى وديني. يلا هسه عوف عشاء، عوف عشاء. يلا. طقت لي الشيشة. يلا شات غير اكلت لك ثلاث شاش شوفه. يعني ها جايب له خمسة شاش، اكل اربعة وظل اثنين لامي. والعباس واخر بس على عشاء. هسه راح ادز لك والله راح ادز لك. عوف ام ذاك ام ذا عشاك. ايوه يلا ما قوم. اكلت ام كلت ثلاث اشياء. النبي تاكلت. احسبهم. والعباس تاكلت عوف هاي. صدق كذي ما كل ما اخليه. ولكن المرة جوعانة. مو شيشة. انا متدورة ما متغدية. بس خلينا نخمس فيها. ولكن ام يوسف حطت شيشي. عاش عليك ما حطت شيشي مصمونه. كانت غير جايبه لها؟ طيب طيب هاي خبزه طيبة خلاها كذا. انا احبك وابنك. يما طيني. يا ابا المرة جو... لا لا النبي لا ما تجي. طيب عم انا اودي لك هسه، انا اودي لك. قوم هاي خلص الكباب يلا قوم. ما لفه من الطماطم. يما ما الطماطم تطلع. ابويا ما تريد المرة ما تريد. ما حلوين عليك احبك. سوالفك اعرفها. لا هي زوين، هي مو زين عليها الكباب. يما صدق مو زين الدكتور قال مو زين. يما شنو رجع اللفة، رجع اللفة مو زين. زين.